Mini vlog اختي، عارفه راسي معكازه، ما فقت 12:30، خاصني نوجد فيها الفطور والغدا ونجمع الدار، وراكم عارفين الروتين ديال الدار بلا ما نحتاج نقول. هنا اختي كنرد الغديوه ديالي انا وولدي فقط اختي، الله يجعل شي بركه. درت غير دجاج وبصيله يا اختي، وراكي شايفه كلشي، الزيتون، بطاطا. ايوا سبقت العجينة هي الاولى صراحه، عجنتها وكرصتها باش تخمر ليا باش نطيب الخبز حتى هو، راكم عارفين كيشد شوية الوقت هو. ايوا هنا كنوريكم الخبز ديالي، تتقولوا لي يا اختي كي جاكم. صافي رديت الماكينة حتى هي كتصبن، دعيو معايا ربي يسهل عليا ندير شي ماكينة ان شاء الله. هذه حتى من الشاف راه خسرتها هو. ايوا صافي هنا المعلمة قالت لنا ضروري تلبسوا لهم شي تيشيرت احمر، حقاش اليوم عندهم اختي نشاط ديال المسيرة الخضراء. ايوا صافي هنايا راه وجدت الحويجات ودرت ليه هاد lunch box، هاد ال goûter هذا مهم. انا ما كنكثرش ليها البنات، راكم عارفين تغدى في الدار وكلشي، وزيتون كيبقاو غير اختي ساعتين. ضروري اختي من هاد الزيت هذا يكون متوفر عندك في الدار وتكوني نتيا مصيبة. اي لا لا، اكليل الجبل هو هذا يا اختي. صراحة انا نفعني بزاف في تساقط الشعر البنات، وعاد كيطول لي شعري صراحة بزاف. بالنسبة للخلفه اختي ما عنديش، ما نكذبش داكشي وراثي من عند الله. صافي هنا وجدت الحويجات ديالي ديال الدوش، فغادي ندخل ندوش. من بعد ما خرجت اختي كنلبس عليا حوايجي باش غادي نسربي دغيا دغيا باش نجيب وليدي من الروض. كنشف شعري اختي. صافي هاد Elseve هذا صراحة اول مرة جربته، عجبني بزاف، راه تقريبا راه ساهله، عجبني بزاف، كيخلي واحد الرويحه في الشعر يا سلام. ايوا اختي ضروري من الترطيب يا اختي مع الحماله، وفمي ولا كيتقشر ليا بزاف. ايوا هنا كنوريكم الكريشه، كنقول لكم تبارك الله ما شاء الله يا اختي. ايوا هذا هو ال mini vlog ديال اليوم، نتمنى يعجبكم، ما تنساوش لي حركة ال explore واحد like.